السلام عليكم. يمكن بلا من أعرفكم على راسي. لاحقاش أنا معروفة ومشهورة، وزيدون نتوما جيتو على ودي بيش تفرجوا فيها، يعني غنية عني تعريف. والمهم أنا هي البيضة، محبوبة الصغار والكبار ورجال ونساء، وبالخصوص صحاب الموسكيلاسيون. أنا البيضة، وبغيت نشارك معكم أهم الفوائد ديالي. أولا، أنا مصدر رائع للبروتين اللي كيساعد في بناء العضلات وتعزيز الطاقة، يعني البروتين بأقل ثمن. ثانيا، فيها فيتامينات مهمة بحال فيتامين بي 12 وفيتامين دي اللي كيحافظوا على صحة المخ والعظام. وثالثا، أنا كنساعد فالرجيم، حيث كنشبع بسرعة وبكمية قليلة. إضافة لذلك أنا سهلة التحضير ولذيذة في الفطور. جربوني وغادي تفهموني. ودابا ندخلوا للمهم ونقول لكم على الأطباق اللي كيعجبوا المغاربة كاملين. أول طبق، مقلة ديال البيض مع مطيشة. هذا الطبق محبوب عند المغاربة بزاف وتيسميوهن، محبوبة للجماهير، ما كنش بحالها في الفطور، سخونة بنينة ومع الخبز كدير حالة. كل شي كيبغي يبدا نهارو بيا أنا ومطيشة. هوري تاني طبق زوين بزاف هو الأومليط بالزبدة ولا بالزيت بلدية. هو طبق تقليدي ولكن ديما كيجي لذيذ، خفيف سريع وكيشبع مزيان. ولهذا المغاربة كيستعملوني بزاف في الصباح ولا حتى في العشية. وثالث طبق تقليدي ومعروف من زمان هو البيض المسلوق، سهل وماهل وسريع التحضير، صحي وبنين، وهذه الطريقة تحافظ على الفوائد اللي فيها. تقدر تاكله بوحده، تديره في ساندويتش، ولا تقطعه فوق السلطة، وفي أي طريقة غادي يجي رائع. دباب سلام عليكم، وما تنساوش تديروني في الوجبات ديالكم باش تعيشوا مزيان.